هلا والله بالعيال متابعين، شلونكم؟ ان شاء الله بخير ومرتاحين. رجعت لكم فيديو جديد، مقطع جديد. اليوم عندنا ايش عندنا؟ اليوم عندنا لعبة محاكي السيارات الواقعية. هاي لعبة جدا حلوة، بيها خريطة العراق. يعني البارحة لعبت، البارحة لعبت، دخلت المدينة بغداد، تماثيل بيها، وبيها مركز شرطة، وبيها هواي شغلات، بيوت بيها وبنايات. فاليوم نشوف غير شي، نشوفكم بغداد. خلينا نشوفكم بغداد اليوم، نطب للعاصمة او غير شي، هي العاصمة بغداد. فقبل لا نبدأ بالفيديو، like واشتراك على المقطع، وصلونا هذا المقطع 100,000 like. ويلا خلينا نبدأ. شباب، ليش ماكو دعم على المقاطع اللي جاي انشرها؟ يعني جاي اتعب وانشر مقاطع وماكو دعم، ماكو دعم ابد، ماكو. يعني دعمكم قليل للغاية، قليل، ماكو لا اشتراكات، هيك تعاليق، انا اقولك تعليق و like بس. اكو ناس يشوفون القناة وما يشتركون. اشترك، دوس اشتراك اذا انت مشترك جديد. خلنا نوصل 1000. هاي سيارتي الجميلة، شوف سيارتي، اوه هم يعطوني عروض. بوم، سيارتي فيها علم عراقي، وهو علم عراقي لازقة على شو اسمه البني. ندوس انطلاق. يا اخي والله اكره الاعلانات، هسه اعلانات عليا من الاعلانات. لعب منفرد. هاي عندك خريطة صحراء النوفل الكبيرة، حلبة التفجير، خط المدينة، هنا حلبة المدينة، هواي هواي مناطق هنا، الحلبة الدائرية، إيراد عسير. وهنا بغداد، هاي بغداد، هاي بغداد، هاي شوفون هاي العاصمة، مكتوبة العاصمة، هي هاي بغداد. نطب بغداد، زين بغداد. يلا شباب، طبعا تحميل، يكمل التحميل. نزلنا وخلص تحميل. هاي بغداد، بغداد الحبيبة، بغداد أحلى مدينة يا بغداد. طبعا هنا ايش عندنا؟ هنا هاي هنا شنو محطة؟ هاي محطة مال بنزين. نجي نروح نفتر، شوف ايش عندنا هنا. شوف شباب، شوف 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 محكمة شباب، عندنا محكمة. زين عندنا محكمة، خلنا نطبق السيارة هنا، او خلنا نروح نطبق يم الباب كلش. شوف قصر العدل، قصر العدل اسمه. هاي بغداد، مو هي باللعبة. شوف شباب، شوف هاي شخصيتي، مكتوب قصر العدل، مخفر شرطة العاصمة، محكمة العاصمة العامة. خلنا نروح نطبلها. طبعا اللعبة من جد واقعية. شوف هنا عندك سكرتير، شي هنا البيبان كلها تنفتح واقعية. هنا ايش كاتب لك؟ التزازة، الزنازل. نقدر نطب، خاف اطب انا بعد ما اقدر اطلع. لا ما اقدر، ما اقدر. صح ما اقدر اطب. هاي هنا السجون، هاي هنا شني؟ غرفة المدير؟ لا، مكان تحقيق. هاي مكان تحقيق. زين بي كراسي وما شني. هناك تكملة. هذا الخروج هنا. مكتب الضابط. لا عنده PC ضابط، بس شني؟ شني من المكتب هذا؟ يعني حصرة. عندك هذا هنا باب، ولا هاي شنو؟ شنو؟ أنا هيك مخزن ما ادري شنو هي. المهم هي هاي شباب حلوة. نطلع او طلعنا، خلنا نروح نستكشف بغداد بعد، نشوف وش بيه. يلا شباب، صعدنا السيارة، العفو. خلنا نروح وين نروح؟ خاف يطلع شارع عدل. مدينة، هي مدينة. هاي شوف التماثيل بين شباب الأسود. هذا الأسد، هذا شوفوا هذا الأسد، هذا بغداد، بغداد العاصمة. هي ما دام مكتوب العاصمة معناتها بغداد، بس يعني كأنها صغيرة. لا والله كبيرة، يعني مدينة بغداد واسعة والله. منا لا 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 لا، اوها الشجرة عبرناها. لا مستحيل، هاي شنو هنا؟ ساحة. انا اريد استكشف بعد، يعني اكو اماكن هنا مثل محلات شي. انا وين هنا؟ وبرقم سيارتي شباب، العراق بغداد، مو لا مدينة ينكتب اسمها. لا نطلع منها خال، احنا منين جينا؟ اي هذا الشارع، بس ماكو يعني بعد اماكن تنفتح نقدر نطب لها. يعني هاي بغداد، شو نسوي؟ ما يعطيك اياها كلش واقعي شو اسمه باللعبة، يعني مو كلش واقعية يعطيك اياها، نص واقع، نص واقع. زين شباب، نص واقع يعطيك اياها. ايه محكمة لقيناها نقدر نطب لها، وبعد ما لقينا شي نقدر نطب له. هذا شنو شباب؟ بيت؟ ولا باع البيت هذا طاق البيت مال طاقين. زين هاي هنا بيوت، خلينا نروح نطب لهذا البيت. حتى السيارة واقعية، يعني اللعبة كلش حلوة. نطب والله هذا البيت، انزل. هاي شخصيتي لابس دشداشة. هي هجولة وانا هجولة. هاي اللبوع المسبح اقمز. المسبح مو كلش واقعي، الا اكو درج فوق. والله خلنا نروح منه هذا الدرج، اركبه بسرعة. اقدر اصعد؟ لا ما اقدر، ما اقدر. كش اسوي هنا؟ زين ما تقدر حتى تصعد. يلا اصعد، اصعد، خاف الا اقمز. اي ما نقدر نصعد. شوف هذا الماي جامد. ايه شنو هاي ولك؟ ماي جامد ولا الاقيها؟ مسبح جامد. اركض بسرعة يا صديقي، يعني مو كلش واقعية. زين يلا بس تفيد، يعني حلوة اللي يريدها، حلوة لعبة حلوة واقعية شباب، واقعية، تحس روحك بجراند فايف. هذا كله طريق عدل، يعني ما لقينا شي لحد الآن. ولا دوسلها بعد شي بدوسلها، جاي نمشي بالستينات، صرنا سبعينات. طير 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 طير. هذا أحلى بطناش للمتابعين. يلا شباب، بوم ولك رادت تنقلب ابو علي، بوع التراب. خلنا نبطنش، خلنا نبطنش، بطنش. ولا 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 ولا. خلنا نغير لكم الكاميرا. اوقف. لك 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 لك، وين طبيت؟ يلا يلا، زين زين، خوش بطنشنا. هاي شنو هنا شباب؟ برج. والله دوس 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 دوس، خلنا نروح لولك دوس. انا احب استكشف اماكن حلوة. دوس. احنا هاي صاعدين بتاهو. هاي المحكمة. اوه المحكمة هاي، حسبالي غير شي فطلعت المحكمة. يب الله اوقف. نروح منا لو هذا منا الطريق لقينا اجينا بيه. يمكن هاي محطة هنا، هاي محطة شباب، محطة. والله خلنا ننزل نستكشف، يجوز نقدر نطوب. محطة ماكو شي هنا، ما نقدر نطوب. هذا الجهاز ما شنو، هاي محطة مال بنزين مو صح؟ ايه محطة مال بنزين. هنا تصليح سيارات، لين هاي تايرات هنا. ايه حلوة هاي، حاويات اللي ما شو العربات، حلوة حلوة يعني زينة. خلينا نرجع نصعد بالسيارة ونكمل طريقنا، نصعد طريقنا نكمله. ارجع لورا، ارجع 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 بق، نفلش لنا شي وندعمه. اوقف، خلنا نروح منه، هذا الطريق ما رحنا بيه. منه والله منه حبايب ماكو شي منه، مو هي البيوت نفسها. خلنا نروح والله منه منه. هاي تصليح. وقف وقف وقف، شوفي السيارة قامت ما توقف. تخييم هنا، خيام، هذا شنو هاي خيمة حبايب متابعين، ف ما علينا بيه. هذا الشارع بس خلنا ندوس شوية، لين شوية السيارة ثقيلة. السيارة قوة جاي تدوس سرعة. ولا بعصالنصة. مو لو نفسه، لا شارع جديد هذا. نروح منا. دير بالك العمود. ما شكو. منتزه. انا هيك توقف نافورة مع الشط. روح روح، ليش رجعت؟ روح. السيارة قوة تمشي. ما شكو. ما ساحة ما شنو، مدينة عادية. قولوا لي شباب ليش ما تسوي سلسلة ماينكرافت؟ ما اقدر شباب، يعني ما لحق، ومنها هيك الدوام جاي، فيجوز بعد فاجأ الدوام ما اقدر انشر لكم مقاطع، اقطع يجوز من القناة، اقطع يجوز العطلة نص السنة. خلنا نروح منه. يعني زين هاي. انا ما رايح لبغداد ومفتر بيها، مو تقول يعني رايح وشايف بغداد، لا يعني مو كلش رايح لها. اوقف، شنو هاي؟ خلينا نكمل طريقنا. هذا جراج، هذا الطريق اللي مشينا احنا طالعين منه. اخطأ خنشي، كانها صوت كوستر تاهو. هاي هنا مراية تقدر تشوف من وراك، ولا ابو على الفخامة. شوف الفخامة شباب، شوف الفخامة من ورا، علم عراقي رفري. هذا وصلنا. هاي هنا عندنا الرقم. رقم هاي على العراق عرباني دول دول دول. أوه. هاي شنو؟ عرفته والله، قلت هسه اوصل للمكان واندعم. عرفت نفسي. صارت دمجت. اوه تفلشت شباب من قدام. ود محافظ عليها، انا ما اريد ادعمها. منتزه هنا جراج. اي والله اقدر اصعد بيها هنا. اي والله اقدر بس السيارة ثقيلة. كورنيش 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 البصرة. يا شباب الاصفر، خلنا نروح له بالسيارة. شنو هاي؟ شنو هاي؟ شجرة سحرية؟ والله ما ادري شباب، ما ادري شنو. المهم خلنا نروح منه. ماكو مستشفى؟ مو مستشفى؟ وانا اقول لك احنا وين جايين؟ نروح من هناك على الكورنيش. سياقتي مو شي، معودنا تفلش السيارة. ولا شنو هنا؟ اوه كان قاعد مو نطق السيارة وانزل. والبوع السيارة شباب، الجامعة تفلشت، يم قدام تفلشت. هسه اللي يشوفني شي يقول هذا شقد مدعوم بيه. ما اقدر اقعد ليش؟ والله اقدر اقعد؟ لا مو هاي ولا هاي. هاي تسلم حالك. هاي تسلم حالي المن. هلو وين قاعد؟ قم لك قم. هلا هاي يحكي ويا واحد. اي نا هاي كافتيريا ما ادري شني. ولا ابو على الكراسة هاي شني؟ هاي كمال غير شي. اي كافتيريا على الكورنيش. يلا يا حبايب وصلنا لختام الفيديو. ان شاء الله رب الفيديو عجبكم، like واشتراك على المقطع. وصلونا هذا المقطع 100,000 like، وصلونا اكبر عدد مشتركين. وكان وياكم علوش العراقي. bye bye.